موضوع يتجنب الكثير من الناس الحديث فيه، الفيس تايم. مين اللي حاجبه؟ كيف انحجب؟ ليش ينحجب؟ وش السواليف الكثير اللي تدور حول الفيس تايم؟ مؤخرا واجهت الكثير من الانتقادات على تويتر بعد اللقاء اللي صار بيني وبين وزير الاتصالات وتقنية المعلومات أنا ومجموعة من رياديي الأعمال والتقنيين، لما وضح لنا سياسة الفيس تايم وأنه الفيس تايم ليس محجوب في المملكة العربية السعودية. وضح لنا بعض المعلومات وهذه المعلومات نشرتها، ولكن بعد الانتقادات الكثيرة اللي جتني على تويتر وعدتكم بأن يكون في حلقة من مو تقني توضح مختلف الزوايا في الموضوع وتعطيكم السالفة صح. فبعد 3 أسابيع من التحريات إليكم حقيقة الفيس تايم في المملكة العربية السعودية. مو تقني. الفيس تايم خدمة متاحة في أكثر دول العالم. دولتين أساسيات ليس فيهم فيس تايم هما الإمارات العربية المتحدة والمملكة العربية السعودية. فنجي للمملكة العربية السعودية و3 أطراف موجودين لنفس النزاع حق خدمة الفيس تايم، ومين فيهم اللي صادق ومين فيهم اللي لازم يفعل الخدمة. موجود عندنا وزارة الاتصالات وتقنية المعلومات وهيئة الاتصالات وتقنية المعلومات، ناخذهم كجزء واحد سوا حاليا. اوكي، مشغلين الاتصالات عندنا في المملكة زين، STC وموبايلي. نتكلم ايضا عن شركة ابل نفسها. شركة ابل هي مالكة لتقنية الفيس تايم، سواء التقنية او التطبيق وتفعيل هذه الاشياء، وهذه حنجيها بعد. قبل ما تحكم علي الحين شوف الفيديو للنهاية، شوف ال3 أطراف وكل طرف وش صار بيننا وبينه، وبعدين انت اتخذ القرار الصحيح في القرار اللي انت بيه. حقك ما اقدر اتدخل فيه. واختلاف الاراء شيء جدا جميل وثري، خلينا نتناقش في مبادئ كثيرة. والتقنية من اجمل الاشياء اللي تقدر تتناقش فيها بآرائك، ولكن في حقائق ثابتة في التقنية. حقيقة أولى صعبة شوي، ولكن الوزارات حول العالم ليست من مسؤولياتها التواصل مع شركات الأجهزة، وأنها تقول لها شغلوني الخدمة الفلانية زي واي فاي كولينج، فولتي، شغلونا الخدمات الأخرى حقت الفويب، شغلونا الفيس تايم. ليست من شؤون الوزارات حول العالم إنشاء هذا الشيء أو الإقامة بهذا الأمر. ولكن نجي لهيئة الاتصالات وتقنية المعلومات، هم في بادرة فعلية وضحوا في موقعهم أنهم تواصلوا مع أبل والموضوع صار عند أبل. وأيضا من مسؤوليات الهيئة أنهم يفرضوا غرامات على المشغلين في حال لم ينصاغ المشغلين لرفع الحجب عن الخدمات. حلو؟ فالهيئة المفروض الحين ما احنا فاهمين وضعها، ما احنا فاهمين جوها أبدا. هل هي كلمت أبل فعليا في خطاب نقدم خطاب على موقعهم وكل شيء ناخذ أنه نصدق أنه موقعهم قالوا، ولكن خلونا ما نجزم الحين ايش سوت الهيئة. اوكي، ننتظر كل الاطراف. نجي الحين ل STC زين وموبايلي. في نقاشاتهم الاولى مع شركة ابل بالتاكيد تم طلب حجب خدمة فيس تايم من التواجد في المملكة العربية السعودية. هذا الامر الواضح انه مشمول في الاتفاقيات بينهم. هذا الامر ما اعطوني اياه مشغلين الاتصالات بشكل رسمي، ولكن الدعم الفني حق شركة ابل بعد محاولات كثيرة للاتصال واخذ نفس الاجوبة، عرفت انهم يتفقوا مع نفس المشغلين في أي دولة. لإثبات هذا الأمر في بعض الخدمات متاحة من مشغلين على عكس مشغلين. فلو رحت البحرين حتلاقي فولتي أو واي فاي كولينج مع مشغل خاص وليست موجودة مع المشغل الثاني. فأبل صاحبة هذه الخدمة على أجهزتها فعلت هذه الخدمة مع هذا المشغل كشيء حصري ولا أي شيء اكسكلوسيف له. لا يعني أنها حجبت على الآخرين، ولكن ما حصلوا على الحق. زي عندنا في المملكة العربية السعودية واي فاي كولينج لا تعمل حاليا إلا على زين، فهي خدمة أتاحوا ربطها بين شركة أبل وأجهزة الآيفون المملوكة من أبل وشبكة زين. هذا شيء مسلم وتقدر تشوفه من خلال ثاني رابط موجود عندنا هنا في الحلقة. حتشوف المشغلين وكامل الخدمات اللي أتاحوها أبل، وهذا الرابط شاركوه معي دعم العملاء حقون أبل. نرجع للاتفاقية، لم يشمل فيها خدمة فيس تايم كتفعيل. فليشمل خدمة فيس تايم حاليا أنها تفعل مع مستخدمين هذول الشبكات لابد من أمندمنت أو تعديل للعقود اللي مسواه بين نفس المشغلين وبين شركة أبل، بحيث أنه أبل والمشغلين ينظمون سياسات الدفع وما الدفع بينهم، أو حتى لو ما هي عارفين مجانية فيس تايم، ولكن سياسات العقود لازم تضبط بين هذول نفس المشغلين. هذا الأمر تم تأكيده من خدمة العملاء حقت أبل. هذه العقود لازم يتم تحديثها والاتفاق بين أبل والمشغلين الثلاثة في المملكة العربية السعودية لتفعيل هذه الخدمة أو لإضافة بنود تفعيل الخدمة في العقود السارية بينهم، عشان كمان الأجهزة اللي تيجي مستقبلا يكون فيها
وفعل الخدمة ولا تتسرع، بعدين نعرف سالفة الأجهزة. هذه المعلومات المؤكدة اللي بنيت على أحد الاتصالات اللي كانت جدا مطولة بيني وبين الدعم الفني لشركة أبل. وأول رابط موجود عندكم تحت بتلاقوا فيه خدمات الدعم الفني لشركة أبل حول العالم بإذن الله وين ما توفرت، وأيضا من ضمنهم خدمة الدعم الفني لهم في المملكة العربية السعودية. ولك الحق تتصل وتتأكد من كامل معلومات الفيديو زي ما أنا اتصلت، وفي مكالمة مسجلة عند أبل بهذه المعلومات بالكامل. إذا لازم أشياء يسووها المشغلين الثلاثة مع شركة أبل، ولا واحد من هالمشغلين أعطاني المعلومات شافية أو وافية أنه نعم تواصلنا أو لا. إذا علامة استفهام حول المشغلين. نروح الحين لشركة أبل مالكة خدمة فيس تايم، والمعلومات التالية كلها مبنية من أكثر من مكالمة لتأكيد المعلومة، وكل المكالمات هذه مع خدمة الدعم الفني لشركة أبل صاحبة الخدمة، مش من كيسي مش من راسي. ملخص المعلومة: خدمة فيس تايم تملكها شركة أبل، وفي حال الاتفاق مع كامل الجهات لأي بلد يتم تفعيل الخدمة على كل جهاز على حدة مربوطا بالIME نمبر اللي موجود وبعض الأرقام الأخرى اللي قالوا لي إياها، بحيث أنه هذه الأجهزة المصدرة لهذه المنطقة في العالم مسموح ومتاح تفعيل هذه الخدمة عليها. هنتكلم على معضلة إيش معنى الأجهزة اللي برا لما تجي هنا تتفعل عندنا، ولكن خلينا نكمل النقطة هذه أول. تأكيد هذه المعلومة كان لأكثر من مرة، أحد هذه المرات نصا كانت يعني تبي تقولوا لي إنه كل جهاز ملايين الأجهزة على حدة لازم تحدث بتحديث أوفر إير، يعني اللي يجيك من نفس المشغلين، أو تحديث من طريقكم أنتم؟ كانت الإجابة بنعم، لازم إحنا نحدث هذا الأمر، وعندنا في أبل يقدروا يسووا هذا الأمر. يعني شركة متقدمة وعندها تقنيات عالية يقدروا يفعلوا هذا الموضوع. أكيد هنا أنت بتتضايق وأنت قاعد تسمع المعلومة، ولكن كلم أبل، مش مني ومش من كيسي، تحريت وتأكدت من المعلومات اللي سبق لك. إذا نرجع ونقول إنه كل واحد من هذه الأجهزة لازم تفعل. إيش معنى الأجهزة اللي من أمريكا تشتغل عندنا هنا فيس تايم؟ حسب رد أبل في مكالمة الدعم الفني، فالأجهزة اللي تكون للسوق الأمريكي موجود في العادة فيها شريحة أمريكية مفعلة فيها خدمة الفيس تايم، ولما تيجي المملكة العربية السعودية وتستخدم هنا تعتبر أجهزة على رومينج، يعني على تجول خارجي برا دولتها الأم، لأنه في النظام عندها منشأها الأم دولتها الأساسية اللي مفعل فيها الخدمة. زي ما يجيك جهاز من أمريكا تقدر تستخدمه هنا فيس تايم، تلميحة نفس الجوال اللي كان مع الوزير كان من أمريكا، فطبيعي يعني مو أنك وزير لازم تستخدم منتج للسوق السعودي أبدا، استخدم اللي تبي فيس تايم استخدم، أنت حر، ولكن لازم تشتري منتج موجه للسوق السعودي. خير، وين السعودية في الموضوع؟ ما الأرباح كلها للشركة الأم. أخذ الجوالات اللي من المملكة العربية السعودية على حسب مكالمة أبل، والذهاب بهذه الأجهزة لتفعيلها لأول مرة في البحرين أو في أي دولة خارجيا فيها الفيس تايم، بالتأكيد ستفعل لك خدمة الفيس تايم، لأنه الشريحة المستخدمة من مشغل تم الاتفاق بينه وبين نفس أبل على تفعيل هذه الخدمة. ولما ترجع فالخدمة تعتبر في نمط الرومينج. إذا أنت استخدمت الشريحة الخارجية، أنت رومينج، تستخدم شريحة سعودية على نفس هذا الجوال السعودي، لن يظهر لك الفيس تايم، ولكن تفعلها بشريحة أجنبية أنت دخلت نطاق الرومينج كالمثال الأول حق جوالات اللي تجينا من أمريكا. نيجي الحين لموضوع أيضا كان في هذا الاتصال، أنه أبل ما جاها خطاب رسمي من وزارة الاتصالات وتقنية المعلومات. أخذكم للنقطة الأولى، في وزارة تتكلم رسمي مع هذا؟ ما أدري، يعني ما قد شفت أنه سمعت عن وزارة الاتصالات في الولايات المتحدة الأمريكية أو بريطانيا توجه رسالة لسامسونج لتفعيل خدمة كذا، لا، هذا الأمر بيع يعني تجارة ما له دخل في الموضوع، فما قد سمعت فيها. فإذا الهيئة الله يجزاها خير المفروض أنها راسلت. هل الهيئة بشكل رسمي راسلت؟ هذا موضوع يبغى له تحري أكثر. هل المشغلين اجتمعوا مع أبل لتفعيل الخدمة؟ أيضا لا ندري إذا بالفعل اجتمعوا هذا المشغلين وضبطوا الأمور. الشيء اللي قدرت أعرفه من مصادري الخاصة إنه في فريق، ولكن ليس فريق كبير، يعني فريق موجه له إنه يقوم بهذا الأمر، ولكن لم تعطى الأولوية لهذا الأمر لإتمامه بشكل سريع، فهم ماخذين راحتهم فيه. متى بيجي؟ ما في تارجت موجود محدد على حسب المعلومة اللي جتني لإتمام عملية التحديث وإنه الفيس تايم يشتغل. وأيضا نقطة إنه التحديث من أبل يمكن يجي من خلال المشغلين، وكمان ذكروا إنه يمكن يجي من تحديث للآي أو إس. نوعا ما أحسه شيء مستغرب،
ليش مستغرب؟ لأنه لو تتذكرون طريقة تفعيل الواي فاي كولينج الحصرية من زين على جوالات الآيفون، وفي فيديو شرحت فيه الأشياء هذه كلها، اللينك الثالث، وهذا الشيء من سنوات. في حال تفعيلك للخاصية بيجيك تحديث فوري من نفس البرج إنه لازم تسوي هذا التحديث اوفر ذا اير، شيء بسيط مرة كذا، على أساس إنه تتفعل عندك الخاصية، وإذا فعلتها أمورك تمام. خدمة فولتي لا تحتاج هذا التفعيل، الظاهر موجودة نفسه. خدمة فولتي موجودة من STC وموجودة أيضا من زين. الخدمات هذه تتفق فيها شركات وشركات أخرى. الحين نقطة، واي فاي كولينج هي خدمة متاحة على جوالات محددة يتم الاتفاق بين صانعين الجوال وأيضا المشغلين. فمثلا واي فاي كولينج كانت موجودة وما زالت موجودة بين أبل وآيفوناتهم وشركة زين، وأيضا حاليا هواوي وشركة زين اتفقوا على تفعيل خدمة الواي فاي كولينج على نفس الهواوي ميت 10 والميت 10 برو. ومبروك على أصحاب هذه الأجهزة. فإذا في خدمات أصحاب الشركات فعلوها مع المصنعين. نيجي الحين لملخص الحكم، نشيل الوزارة من الموضوع وخلينا في الهيئة والمشغلين، وأيضا لما نتكلم على شركة أبل. التصريح الرسمي اللي موجود من الهيئة موجود على موقعها، وهو رابع رابط في هذا الفيديو. المشغلين، ليس هناك تصريح رسمي من المشغلين عن قدم مسألة الفيس تايم. نرجع للهيئة، ما في أي غرامة تم إثباتها على أحد المشغلين لعدم الانصياغ في رفع الحجب عن خدمة فيس تايم. شركة أبل ما في أي تصريح رسمي متى خدمة الفيس تايم حيتم تفعيلها، إذا فعليا الخطوة الأولى والثانية الهيئة والمشغلين تمت وصارت متى يتم تحديث الأجهزة ومتى يجينا الفيس تايم. النتيجة طيب إيش أسوي؟ إذا أنت مستعجل على الخدمة بإمكانك التواصل مع خدمة أبل مباشرة وأنك تكلمهم، وأيضا أنك تتصل على مشغلك وتكلمهم، وأيضا أنك ترسل إيميل للهيئة وتسألهم، هذا من حقك تسويه. ولكن في بدائل أخرى موجودة في السوق من كثير من الشركات، وفي خدمات فويب كثيرة. إذا أنت ما ودك الخدمات وحريص على الفيس تايم، بالفعل خدمة الفيس تايم جدا جميلة، نستخدمها على أجهزة الماك ونستخدمها بالأجهزة اللي من برا المملكة العربية السعودية مفعلة بحكم أنها رومينج زي ما ذكرنا. ولكن كلام أتحمل مسؤوليته بالكامل، أبل هي الحلقة الناقصة في موضوع تفعيل خدمة فيس تايم في المملكة، وعليها تفعيل كل جهاز على حدة لتعمل الخدمة. إن أبل مهتمة سوف ترد، وإن لا وش رأيكم؟ بالفعل في تغريدة في هذا الموضوع بتاريخ 2 فبراير، موجود عندكم رابط التغريدة أول شيء، وأيضا رابط مشمول في هذه التغريدة اللي هو رسالتي إلى تيم كوك إنهم يساعدوا في تعجيل هذه المسألة. أتمنى بإذن واحد أحد أنه الحقائق دائما ما ننتهي عننا ولا نلغيها. وأتمنى أيضا أنه في حال الكلام على أي شركة سواء أبل اللي نقدرها ونحترم فيها كثير من التقنيات وحب وشغف محبين أبل لهذه التقنيات، أنه ما ننصاغ وراء فقط مجرد محبتنا، ولكن نعرف أنه التقنية دائما فيها حقائق، مهما غابت هذه الحقائق إلا من نلاقيها بإذن واحد أحد ونتكلم عليها. نهاية مو تقني، وش رأيكم في الموضوع بالكامل؟ في انتظار تعليقاتكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. الناس اللي جرحت وتريقت وتكلمت في تويتر وسبت وشالت وحطت، سامحكم الله والله يبيحكم دنيا وآخرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.